صافي باغي تولي كيما انايا، سهلة مهله. دبر على ربع احبابك ما يكونوش معرفين، كل يوم تدي واحد المركز خدمات جيزي ولا نقطة البيع معتمدة، هكا باه يعرف روحه، ما ينساش يدي معاه نكوته ولا بطاقة SIM. هو يعرف الخط تاعو وانت تربح خط، ماشي غاية ها قبل نهاية الشهر، ولا الخط تاعه يبقي على خير.